توصل بيها موهبتك للجمهور، لان انت في مواجهه مباشره. اسمحوا لي ان انا ارحب بضيفتي النهارده الفنانه منى حمدي. ازيك يا منى؟ اهلا بيك. وكمان الفنان نادر جوده. اهلا بيك. منورين. بوجودك. انا اتقابلت قبل كده مع استاذ نادر، وطبعا بتشرف ان انا بقابلك مره تانية. بس نبدا بقى بالبنات الحلوين. طبعا. منى، يعني انا لفت نظري ان انت ما شاء الله دارسه في معهد الفنون المسرحيه، ورغم كده بقى كم من ورش التمثيل. يعني ايه اللي يخلي واحده دارسه في الاكاديميه ويعني ودارسه بقى، يعني الناس اللي بياخدوا ورش بيشوفوا نفسهم اقل من اللي مثلا دارسين في الاكاديميه. انت ايه اللي خلاكي تعملي كده، يعني دراسه في المعهد وبعد كده ورش كتير؟ هو انا الموضوع ابتدى اصلا من قبل الاكاديميه، ان انا بدات مع استاذ احمد كمال. استاذ احمد كمال في ورشه استوديو الممثل، هو اللي علمني كل حاجه. يعني كنت رايحه له ورقه بيضه خالص. فهو اللي بدأ معايا الموضوع، وكان اكتر حاجة بيقول لنا عليها ان دايما افضلوا تعلموا. كل الفنانين اللي في العالم بيفضلوا يتعلموا لحد بعد ما يبقوا نجوم بكتير، وبيفضلوا يتعلموا لكن لسه بيمرن نفسه. بالظبط كده. فبدأت بأستاذ أحمد كمال، وخدت كم ورشة تانية مع مدربين أجانب، وبعدين دخلت المعهد. وجوه المعهد بقى بدات الدراسه اللي هي الاكاديميه بقى مع الاساتذه الكبار، طبعا اساتذه معهد فنون مسرحيه. طب حسيتي بايه؟ يعني انت في الاول انت دراسه يعني بشكل مش اكاديمي بس. طبعا ورش مهمه جدا. بس برضو غير الشكل الاكاديمي بتاع معهد الفنون المسرحيه. أيوة طبعا. ازاي بقى حسيتي يعني ان انت تاقلمتي بعد بحس ان تمثيل حر لتمثيل بقى لا بشروط ومواصفات؟ لا، هو انا لما دخلت المعهد انا اخترت ان انا ادخل قسم دراما. قسم دراما ده بنتعلم ازاي نفك الورق، الشخصيات، ونحلل الشخصيات ونحلل النصوص كلها اللي مكتوبة، وعلاقة الشخصية بالتانية، وازاي ان انت تبقى عارف دور كل شخصية ودوافعها جوه العمل الدرامي. ما دخلتيش تمثيل ليه طيب؟ انا ما دخلتش تمثيل لانه اولا ظروف التمثيل في المعهد صعبه جدا، لان بتبقى موجوده لازم ابقى موجوده في المعهد لحد بالليل. احنا كان قسم الدراما المحاضرات الصبح بس. وانا كنت ساعتها بشتغل مسرح. فده كان انسب لي. بلس ان انا كان من زمان، من قبل ما ادخل، لما قعدت يعني افهم كل قسم بيعمل ايه، انا كان عندي الجزئيه دي ناقصه جدا. جزئيه ان انا اعرف ازاي اقرا الورق، واعرف اطلع علاقه الشخصيه دي بالشخصيه دي، وده هيفضل دوافعه هي الاخر العمل الدرامي، ولا هتتغير في النص ولا. فده مهم قوي. يعني انا المعهد علمني ان انا اقرا نصوص عالميه ونصوص عادي بتاعتنا، بس هو زود عندي ثقافه بشكل كبير. وكنت بالليل بقى بمثل بقى في المسرح، فكنت واخده الاثنين. طيب تمام. نادر، احنا اتقابلنا قبل كده، وانا عارفه ان انت الموضوع معاك حب كبير جدا للتمثيل، بس كانت الرحله رايح جايه كده. بالظبط. يعني نفكر الناس ان انت اشتغلت في التمثيل، وبعدين اشتغلت حاجه تانية ورجعت تاني التمثيل. بالظبط. هي الفكره ان انا ايام الجامعه كان عندنا طبعا في فنون جميله في اتيليه المسرح. الفرقه كبيره جدا وخرجت نجوم كتير زي الاستاذ ماجد الكدواني، احمد امين، استاذ تامر محسن. اسامي يعني ناس قويه. وغير كده انا طبعا مليان يعني من كل الاساتذه يعني. فكان هو بالنسبه لي حاجه كبيره جدا وجذبني جدا. وفي الكليه عندنا فهمونا يعني ايه فن، ازاي بتتعامل مع الطاقه الفنيه يعني. بعد كده رحت فعلا اشتغلت مع دكتور خالد جلال في حاجه اسمها استوديو الطليعه. كان هو لسه جاي من ايطاليا بقى. اشتغلنا مع بعض وعملنا شغل حلو قوي، مسرحيه شكسبير 1 2 اكتر من عرض. وكان في عرض مع حد اجنبي اللي هو دانيلو كريمونتي، هو ايطالي، وهو كان حاجه كده عظيمه جدا، علمنا، فرق معانا جدا في التفكير في التمثيل. وبعديها قررت اخد قرار غريب شويه، ان هو اقف وارجع از جراند في السن ده كده، في بعد ال40. حسيت ان انا عايز العب المنطقه دي. والمره اللي فاتت قلت برضو انا بحب منطقه الفيلن شويه، لان انا كنت مبهور باساتذه كبار يعني موجودين في السينما المصريه. ومن ضمنهم برضو نسيته المره اللي فاتت حد، هو اكتر حد كان بالنسبه لي كنت فاكره 2. مين؟ الاستاذ الكبير عدلي كاسم. طبعا انا كنت فاكره 2 توأم. يعني لما شفته في عشان تشوفه هو طيب وهو شرير. مش طبيعي. صح، معاك حق. يعني في تقريبا ام العروسه حاجه كده. في ام العروسه كان عامل حد اللي هو هليه كده ودمه خفيف جدا. وفي السفيره عزيزه كان مرعب. فانا كنت مبهور ازاي من الاداء. وفي عندنا اساتذه كبار طبعا، في دكتور سيد عبد الكريم برضو. في كتير في المنطقه دي. فانا حبيت المنطقه دي قوي.
ومؤخرا كان طبعا الاستاذ الكبير حسين الامام وعزت ابو عوف، فانا بحبهم قوي. فلما قررت ارجع حتى دكتور خالد قال لي خلاص، قلت له هرجع، قال لي خلاص يلا بينا، ودخلت الحمد لله ورشه الابداع، واحنا بنعرض عرض التخرج. هي فكره كده عندي وانا بحاول احققها ان شاء الله تحققها. طب استقريت خلاص على التمثيل ولا برضو في شغل تاني بجانب التمثيل؟ لا، وانا متفرغ فعلا للتمثيل دلوقتي، لان هو خلاص يعني انا حاسس ان هو ده المجال بتاعي، والحمد لله بعمل حاجات كويسه وفي حاجات بتتعرض دلوقتي، فانا حاسس ان في ثمار بتيجي. وافتكر الايام دي في توجه من الدوله ان هم يبتدوا يطلعوا دم جديد، وكفايه احنا عند دكتور خالد يعني. طيب قولوا لي بقى العروض اللي بتعملوها مع دكتور خالد، يعني دايما دكتور خالد جلال كده تحس ان هو يعني ايه عنده علامه الجوده. فدايما الناس بتروح تتفرج على العروض المسرحيه واللي فيها بقى الفرق الجديده والممثلين الجداد وهي واثقه. الثقه دي بقى اللي الناس بتبقى حاطاها فيكم، يعني انا عارف ان انا رايحه اشوف عرض كويس ممثلين جامدين، ده بيعمل لكم دفعه ولا بيعمل لكم قلق؟ يعني قولي لي يا منى. هو انا عايزه بس استاذنك هقول حاجه قبل انا استاذ خالد قبل ما ادخل عنده كنت حاجه كممثله، وبعد ما عدت سنين الورشه معاه، احنا قعدنا مع استاذ خالد 4 سنين حاجه تانية. استاذ خالد عامل زي انا بحس ان مركز الابداع ده عامل زي المعبد، يعني انت بتدخل خلاص بتنسى اي حاجه بره. هو خل عظمي ناشف. هو خلق استاذ نادر طبعا عارف الموضوع ده كويس، بيخلي الممثل عظمه ناشف. ازاي يعني ايه؟ يعني يخليك ازاي تتحمل ان انت تفضل بكامل تركيزك ان انت تعيد المشهد ده ممكن فوق ال20 مره ورا بعض بنفس الاداء بنفس النيرف، ولو بتعيط بنفس العياط بتاعك، ولو ايا كان الرياكشن مش شرط عياط بس. هو بينشف جلد الممثل. انه الممثل في طبيعه شغله بيشتغل في ظروف صعبه جدا وقاسيه جدا، يعني ممكن حضرتك تبقي قاعده بتصوري في مكان صحراء مثلا بال20 ساعه. بال20 ساعه انت قاعده في المكان ده، ولازم لما يخلص الشوت ده لو هياخد زاويه تانية فانت بكامل تركيزك بكامل كل حاجه، وممكن بقيه المشهد يصوروا في يوم تاني خالص، فانت لازم تبقي محافظه. فهو استاذ خالد التفاصيل دي كلها بتاعه حياه الممثل، وانا بشوف ان ده اهم بكتير. حياه الممثل نفسها لوحدها هي دراسه غير فن التمثيل نفسه. طبعا فن التمثيل هو بيشتغل معانا فيه، بس انا قصدي ان الجزئيه دي كانت مهمه قوي واكتسبتها عند استاذ خالد جلال. ده انت ما شفتيهوش في الورش؟ لا هو في الورش بيبقى التعامل على فن التمثيل نفسه. على ان ازاي الممثل يبقى هادي يسترخي، حاجات كلها ليها علاقه باساسيات التمثيل. بس الفرق ان استاذ خالد جلال هو فعلا بيخلي الممثل هو طالع من عند مركز الابداع هو جاهز يروح لوكيشن حالا. يعني لو اديتيه اي لوكيشن في اي ظروف في الدنيا هيشتغل بكامل تركيزه. وده اعتقد في الوسط الفني بقى معروف ان اللي بيخرج من عند استاذ خالد ده ممثل حطه تحت اي ضغط هيشتغل بكامل. فانا دي نقطه بس كنت عايزه اكد عليها قبل سؤال حضرتك. بالنسبه بقى الخوف او ان احنا نتوتر ان اللي بيبقى جاي، اولا اللي بيبقى جاي على اساس العروض السابقه. هو لسه ما شافش العرض بتاع فالعروض السابقه بتاعت استاذ خالد هي عملت تاريخ وعملت سمعه. زي حضرتك كده لما بتحبي تروحي تقعدي في مكان معين، فانتي المكان ده لقيتي بيقدم حاجات حلوه قوي، ايوه، فهتروحي تاني وتالت. ما ده اللي انا بقوله لك، ان انت المتفرج رايح بكل ثقه. بالظبط. فالثقه دي بقى ده اللي انا اقصده، بتوتركم ولا؟ انا كان اول يوم بس. انا كان اول يوم بس، بعد كده انا خدت كل التوتر في البروفات مع استاذ خالد. يعني استاذ خالد لوحده هو بيحطك تحت فعلا اقصى الظروف. يعني لو حضرتك واقفه بتمثلي خلاص انت مهما يحصل انت عديتي بالاصعب في وقت البروفات، فبنوصل خلاص، يعني بنوصل لوقت العرض نفسه خلاص. يعني البروفه تقريبا بتبقى قد ايه؟ مده البروفه يعني؟ يعني عشان تطلعوا على المسرح بقى قدام الجمهور. لا دي ما بتعرفش تحسبيها، احنا بنقعد يعني فكره لا يعني بشهور قبل العرض ولا بس باسابيع؟ يعني احنا بقالنا 4 سنين. احنا 4 سنين ديت احنا عاملين بنفكر لحد ما هنوصل للاطار اللي دكتور خالد يقول هي دي الحته اللي احنا عايزينها. وهو طبعا بيبقى عنده حته الفريم وشايف هيعمل الموضوع ازاي. فالبروفات قبل العرض
اخدنا حوالي سنه تقريبا بروفات مكثفه قبل ما العرض، لان فعلا كل واحد فينا عمل مثلا المشاهد بتاعته اكتر من 20 و30 اكتر من كده بكتير. لا ده في المره. انا اصل انا فاكره ان انتوا يعني بتدرسوا التمثيل وفي الاخر خالص بقى بتختاروا مسرحيه، مش المسرحيه بتبقى هي الدراسه نفسها. هي التركيبه بتاع الدكتور خالد افتكر انها مختلفه عن اي ورشه مختلفه. زي ما المره اللي فاتت كمان اتكلمنا في الموضوع ده. انا راجل مثلا جراند وعندي خبره في التمثيل، في حد معايا هو لايق ونافع جدا وعنده طاقه بس لسه صغير. التصاهر ما بيننا او الاندماج ما بيننا ده بيخليني انا عظمي يفك، انا راجل جامد فبحس بالشباب معاهم وهو بياخد خبره مني. فالانصهار ده بينتج عنه حاجه اللي الناس فعلا بتشوف ما بتبقاش مصدقه، يعني هو فعلا مش ختم الجوده وبس، يعني هو جوده مش لينا احنا، لكل الموجودين في الوسط. هم عارفين هنيجي عايزين حد بقى تعال نروح للدكتور خالد جلال. فده طبعا الايزو علامه الجوده. علامه الجوده. منى كان ليها مسرحيه متميزه وهي مسرحيه المحاكمه. خلينا نشوف مشهد كده ونشوف منى وهي على خشبه المسرح ونرجع تاني نكمل كلامنا. ليونارد فول انت متهم بقتل ايميلي فرنش. مذنب ام غير مذنب؟ غير مذنب. دي السكينة اللي حرصتوها من مطبخ بيت المتهم لما رحت تستجوب مراته؟ سألته انت عملت ايه؟ سكت وقال لي انا قتلتها. كذب الكلام ده ما حصلش. كان مرتبك جدا وصوت نفسه عالي. انا خدمت في المانيا وقت الحرب وهناك اتعرفت على رومين مراتي، كانت بتشتغل ممثله. مسز رومين، انت بتحب جوزك؟ تعرفي ايه عن المتهم ليونارد فول؟ اعرف ان هو كان محتاج فلوس. وعلشان كنت بتحبيه كمان؟ انا عمري ما حبيته. رومين، انا عمري ما حبيتك. انت قدمتي على سماعه تبع التامين مش كده؟ ايوه انا اللي كتبت الجواب ده. مسز رومين، احب احذرك ان عقوبه شهاده الزور في بريطانيا قاسيه جدا. وهو رجع الساعه كام؟ رجع الساعه 10:10. انت بتقولي ايه؟ انت عارفه كويس ان انا رجعت البيت الساعه 9:30 ل 5. مين اللي قالك تقولي الكلام ده؟ انا بحذرك انك لسه تحت القسم. اقسم بالله العظيم ان اقول الحق، كل الحق، ولا شيء غير الحق. النظام القضائي البريطاني هو الافضل في العالم. انت اللي قتلت مس ايميلي فرنش. بقول لك لا ما قتلتهاش. انت ليه عايز تشككني في نفسي؟ انا ما قتلتهاش ولا عمري قضيت حد، ما قتلتهاش. يعني افهم من كده ان سمعك مش كويس؟ انت ده البرومو الخاص بيها وانت قدمتيها في السعوديه في موسم الرياض. في موسم الرياض. قولي لي بقى ردود افعال الجمهور هناك، واحكي لي، انت حكيتي لي قبل الهوا ان شكل العرض المسرحي كمان كان مختلف. احكي كده لجمهورنا بقى شكل العرض اولا هو دخولي اصلا العرض ده كان بعد ربنا وفضل الاستاذ احمد مدحت المخرج، وانا اتبسطت ساعتها ان هو افتكرني ان انا عملت عنده كاستنج من 5 سنين. ده بجد 5 سنين. وجي قال لي انا كلموني يعني من الانتاج، قالوا لي ده في معانا عرض كذا وهنطلع السعوديه طب مين اللي رشحني؟ استاذ احمد مدحت. ايه ده بجد؟ من 5 سنين؟ من 5 سنين. وهو يجي والله برافو ان هو لسه فاكر. انا اتبسطت جدا لانه ده ما هو ده المخرج، يعني هو ده المخرج اللي بيبقى فاكر مهما عدى الوقت، هو بيبقى فاكر بيربط الكاركترات اللي بتيجي قدامه على الورق، بيربطها بالوشوش اللي بيشوفها من الممثلين. فالمهم رحنا وكانت تجربه جميله قوي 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 مع استاذ محسن محي الدين ومهران وكل الناس ومدام لطيفه فهمي وناس كتيره قوي في منتهى الجمال وكان الكرو كله كده تحسي ان احنا كلنا يعني عايزين نعمل حاجه حلوه. وده احساس حلو طبعا لما يبقى الكرو بتاع العمل كده. فاحنا اتفاجئنا جدا بالرد الفعل الجمهور السعودي على النص بتاع جادا كريستي اللي هو المحاكمه.
لان دايما العروض اللي بتبقى هناك متعودين انه كوميدي وكده فلقينا هناك الاقبال كان عالمي. وكمان العرض كان فيه ميزه حلوه انه كان فيه جزء من الجمهور بيبقى قاعد معانا على خشبه المسرح، التفاعل بينه يعني بينكم مع بعض مباشر. فدي كانت حاجه لطيفه قوي، ويعني اتمنى ان شاء الله تتكرر باذن الله. يا رب باذن الله. وكويس ان يعني الجمهور برضو السعودي بيشوف انواع مختلفه من يعني مش من الفنون، من الدراما اللي المصريين بيقدموها، انه يعني لان الناس واخده فكره ان ممكن ان انا هقدم مسرح انه هيبقى كله بقى كوميدي، اغاني، استعراضات، لكن انتم مقدمين قصه تانية وموضوع تاني. وكويس كمان ان الجمهور تفاعل معاكم فيه. نادر بقى، انت ليك تجارب على خشبه المسرح وكمان في الدراما. حسيت بايه بقى يعني وانت كده في التلفزيون؟ وانا بشوف ان التلفزيون يعني هو القاعده الجماهيريه الاوسع، الناس كلها بتتفرج عليه، غير برضو المسرح ليه صفوه اللي بيروحوا مخصوص عشان يعني يتفرجوا على عرض مسرح. تجربتك التلفزيونيه وهي طبعا برضو تعتبر لسه في البدايات، شايفها مبشره بالخير ولا ايه الاخبار؟ انا اتمنى انها تبقى مبشره بالخير ان شاء الله. ان شاء الله. هي طبعا تجربه التمثيل على المسرح حاجه، والتجربه في اي ميديم تاني مختلف حاجه تانيه، سواء دراما او اذاعه او اي حاجه تانيه. طبعا اللي قدام الكاميرا، احنا الكاميرا قريبه مني جدا، فاي رياكشن بيبان. عكس المسرح بيبقى البعد المتفرج على 3-4 متر، فالموضوع بيبقى مختلف شويه، بيحتاج مننا طاقه ازيد، رياكشنات اعلى، صوت اقوى. فطبعا تجربه الكاميرا بالنسبه لي كان في الاوائل خالص كانت غريبه شويه، يعني فجاه انا بمثل وفي حواليا 50-60 واحد، ومع الوقت فهمت الموضوع، لان انا وقتها كنت بمثل ولسه كنت بتدرب عند دكتور خالد. وزي ما منى قالت قبل كده، العظم الناشف ده بيخليك داخل وانت فارد صدرك، ما تقلقش يعني. انا اكتشفت ان الصعب بالنسبه لنا سهل جدا، مش صعب يعني. فمع الوقت حبيت الموضوع جدا. طبعا هي فكره التمثيل، بخرج من جلدي ببقى واحد تاني خالص، فهي متعه. وان انا دلوقتي دكتور، بعد شويه محامي، بعد كده حد فيلن جدا ويسبب مشاكل، فيها متعه مش طبيعيه. وطبعا لا، الاختلاف عنها على المسرح ده متعه في لحظتها، باخد السكسيه في لحظتها، ودي بشوف بقى في الرياكشنات اللي حواليا، فبتبقى كل واحد ليها متعه مش طبيعيه يعني. طيب خلينا نشوف مشهد ليك بقى بس في التلفزيون مش على خشبه المسرح. نشوف ونتابع مع حضراتكم. ده مسلسل دواعي سفر، ونادين وامير عيد. وامير عيد بقى احنا عارفين بقى يعني شعبيه طبيعيه بالظبط. التجربه برضو كلمني عنها ورد فعلها كان ايه؟ هي لو انا بالغت وقلت انها من احسن التجارب اللي عملتها، لا هي فعلا من احسن التجارب. اولا هي ليها صدفه ظريفه جدا، المؤلف هو استاذ محمد ناير وهو المخرج، دي اول تجربه اخراجيه ليه. صح. وهو اللي كتب ريفو بجزئين، وهو طبعا استاذ محمد ناير ليه اكتر من حاجه كويسه جدا. ففي ريفو انا طلعت مشهد في الجزء الاول ولا الثاني؟ الجزء الاولاني. اخر حلقه طالع مشهد الدكتور بقول حاجه اللي هو جارهم ومشيت. بعد كده بحوالي 3 سنين او حاجه كده لقيتهم بيكلموني، استاذ محمد ناير عايزك ومش عارف ايه عن الدور دوت. فبقول له، قال لي انا فاكرك من ريفو. فطبعا ده ليها تاثير قوي جدا عليا، نفس اللي كانت بتقوله منى بالظبط. فكره ان المخرج حطك في دماغه، يعني شايفك لدور مناسب عشان يسكنك فيه. دي حاجه تطمن على فكره، ان الناس اللي بيفكروا دايما لقدام او ذهنه حاضر بالشكل ده، يبقى احنا عندنا فن نفتخر فيه بجد يعني. فمن اول ايام التصوير وانا كنت حاسس ان في جو كده عائلي ولذيذ. واولا امير عيد بيحب الضحك بشكل مش طبيعي، راجل لطيف جدا. الاستاذ الكبير كامل الباشا، نادين حته سكر يعني. فالموضوع كله كان كويس جدا، رغم ان انا كنت طالع الوحش، اللي انا البني ادم الوحش جدا في المسلسل، اللي هو الشرير شويه كتير يعني. عمل فيها حاجه وحشه بس هم عرفوا ينتقموا منه كويس يعني، اخد حقهم يعني. بالظبط. بس كانت تجربه يعني فوق الخيال بالنسبه لي. طيب انا شايفه ان انتم ما شاء الله عليكم يعني خدتوا كل الطرق السليمه علشان تثبتوا ان انتوا يعني انا موهوب وبحب التمثيل، وما اكتفيتش بس ان انا بقول ان انا موهوب، لا ده انا كمان يعني اثقلت موهبتي دي بالدراسه. انا بشوف ان في حاجه تانية كمان مهمه جدا، هي بقى الماركتينج. انا بعرف اعمل تسويق لنفسي ازاي. وللاسف انا يعني عندنا في معظم الوطن العربي مش في مصر بس، ان تسويق الممثل دي مهمته هو، مش مثلا وكاله هي اللي بتاخد يعني بتجيب له الشغل تدور له على الادوار. الموضوع ده صعب. هو صعب جدا
جدا. هو صعب جدا، لانه الساحه دلوقتي بقت مليانه ناس كتير قوي، في منهم اللي موهوب بجد وفي يعني مش موهوم. لا مش فكره موهوم، هو شايف ان هو موهوب والسوق شايفه موهوب، بس هو شاطر، ممكن يكون اشطر في التسويق لنفسه. which is دي حاجه حلوه برضو، ان هو حتى لو هو مش موهوب قوي بس بيعرف يسوق لنفسه صح. تمام. انا بشوف ان طول ما الواحد حاطط جواه اصرار ان هو يعلم نفسه ويفضل مستمر ولازم طبعا يماركت لنفسه، لان هي شغلانه في الاول وفي الاساس في الاول وفي الاخر هي معتمده على الماركتنج، ان انت بتسوق لنفسك كممثل. فهي حاجه مهمه جدا، واعتقد ان دلوقتي الموضوع بقى اسهل من زمان، يعني الموضوع بقى مع السوشيال ميديا والكلام ده، تسويق الممثل لنفسه بقى اسهل من الاول، رغم ان السوق نفسه بقى اصعب. طبعا. بس تسويق بقى اسهل. ازاي بقى؟ يعني موجود السوشيال ميديا وبنشوف ان في بلوجرز وناس كتيره قوي بتسوق لنفسها كممثلين وبياخدوا ادوار ما شاء الله، يعني بطولات. هي بصي هي ملهاش قاعده. ملهاش قاعده والله. يعني انا في ناس زمايلي كتير كانوا معايا في الورش وما شاء الله بقى نجوم دلوقتي. فملهاش علاقه، وفي بلوجرز ومنهم ناس طلعت حلوه وشاطره قدام الكاميرا، وفي ناس مش قوي الجمهور ما حبهاش. فهي ملهاش قاعده، هي اهم حاجه انا بعمل ايه قصاد اللي انا عايزاه ده. هل انا بشتغل على نفسي؟ هل انا حاطه ايدي على خدي؟ هل انا مستنيه الفرج؟ لا، انا بشتغل على نفسي طول الوقت. بس هي دي الفكره. فهي ملهاش اي قاعده، هي صعب بس ملهاش قاعده برضه. هي دي مشكله التمثيل بيتهيألي، ان الحظ ما تعرفش هيجي امتى، وتوفيق ربنا لما يشاور على حد كده برضو صعب قوي. ده بيخليكوا في حاله من التوتر، ولا في حاله بالعكس من ان انتوا طول الوقت كده عارف اللي هو عندك امل في حاجه تانية جديده احلى واكبر؟ يعني بيبقى شعورك ايه؟ ومنى بتضحك ليه؟ بصي، هي الفكره فكره حظ ومش حظ، هو قدر طبعا. هو حتى احنا عارفين ان ربنا لما يشاور هيقول دلوقتي خلاص انت دلوقتي ده وقتك، بس احنا بني ادمين عندنا ضعف، فلما فجاه ما بقاش عارفين الامور رايحه لفين بنتعب جدا وبنقاوم وبنحاول تاني نستجمع قوتنا. بس هي فعلا زي ما منى بتقول، هي ميكس. هتلاقي نفسك مره تعبان ومره بتقاوم، مره حاسس انك طاير. مجرد اقول لحضرتك حاجه، احنا السوكسيه او حد يقول لي انت كويس جدا في العرض، دي بتدينا طاقه انت مش متخيلها. لو حد فجاه بالصدفه، ساعات كتير ربنا طبعا بيطبطب علينا، واحد يبقى مخنوق ومتضايق يجي لك تليفون من حد ما تتخيلوش يقول له كذا كذا، او حد يبعت لك على الفيسبوك، فده بتدي دفعه وبتحسسك ان انت في الطريق الصح. هو احنا لازم نكمل. هو فعلا احنا عندنا مشكله كبيره، ما حدش بيعرف يسوق لنا. انت بتسوق نفسك لحد ما بتبقى براند، خلاص انا منتج دلوقتي. ففي اللقطه ديت من حق المنتج ان هو يجري وراك ويقول الراجل ده كويس لان الجمهور بيحبه. فهي الصعوبه دي احنا كلنا في الوطن العربي افتكر بنعاني منها، بس احنا عندنا حاجه اقوى من اي حد تاني، الايمان بالله. يعني انت شايف ان انت الطريق اللي انت جيت ناحيته ده هتوصل. فمهما كانت الضغوط لازم يبقى عندك صبر وجلاد، والا موهبتك دي هتبقى وهم، يعني هتبقى موهوم مش موهوب فعلا. طيب منى كانت بتقول واحنا في الفاصل ان انت مسميينك جان الدكتور. ايوه. طيب كل الناس، يعني ده اللي انا مستغربه، عايزه تبقى مشهوره ومعاها فلوس وبعمل كل الادوار وانا لسه صغير، انا لسه ما تمتش ال30 وابقى نجم وبطل. انت ايه اللي خلاك تاخد القرار لا انا بقى عايزه اروح لكم وانا بقى بعد ما يعني اكثر ال40 ليه؟ هي كانت ترتيبه كده من عند ربنا. يعني انا حسيت ان المنافسه كتيره قوي وانا صغير. وكان يعني انت كان مين اللي في الفتره دي؟ الفتره دي كان فيها مثلا يعني مش عايز اكبر قوي، احمد السقا بقى والناس اللي هي الجامده قوي. احمد السقا الجيل اللي قبلك. لا احنا كنا صغيرين شايفينه، هو يعني بالنسبه لنا هو ده الايدل يعني. يعني اعتقد احمد السقا وكريم وعز ما شاء الله دلوقتي كله خمسينات، فجيل يعني قبلك ب 10 15 سنه. مش قوي يعني. قلت 40. ايوه في الاربعينات. لا هم كمان ما شاء الله، مثلا الاستاذ كريم عبد العزيز في اخر الاربعينات تفتكر يعني. فهي الفكره ان مش يعني هي احنا بالنسبه لنا الدنيا في الحته زمان كان يمكن دلوقتي حضرتك قلت ان هي اسهل في الماركتنج دلوقتي. هي مش اسهل، هي مختلفه. زمان ما كانش فيه خالص. فالموضوع كان صعب جدا. انا بالنسبه لي حددت قلت انا عايز ابني حياتي وعايز اطلع في الحتت اللي هي التقيله دي شويه، اللي شكلها كويس دي، الفاضيه دي، احس انها جميله كده بالنسبه لي، انبسط فيها وامثل وابقى كله تمام.
مش بعيد بقى عن جان ولا كلام ده. انا مش شايف نفسي في الحته دي خالص اصلا يعني. زمايلك بقى عشان بيحب يتواضع. لا هم حبايبي يعني. الفكره ان بس هو الشكل بالشعر والكلام ده مش موجود دلوقتي في الماركت، فانا متارجت على الحته دي شويه. يلا يا مسهل ان شاء الله. طيب منى، انت والدك مخرج مسرحي واكيد انت حبيتي بقى موضوع التمثيل منه. مخرج مسرحي يعني عارف الموهبه بقى. اكتشف فيكي امتى ان انت عندك موهبه التمثيل وامتى وجهك بقى ان انت فعلا تدرسي وتاخدي الموضوع بجد؟ هو ما اكتشفش. انت فاجئتيه. هو انا كنت يعني كان لسه بيحكي لي حكايه من كام يوم انه وانا لسه في بطن امي كانوا بيعملوا عرض، وكان لما كنت اسمع صوت المزيكا شغاله بقعد ارقص جوه بطن ماما وحاجات كده. عامله دوشه. فمن قبل من قبل اصلا. فلما طبعا وصلت مثلا 5 سنين كده 6 سنين بقيت احب اروح معاه البروفات. طيب. ولما ما يرضاش ياخدني اتضايق جدا ويحصل مشكله بيني وبينه. فكنت احب احضر معاه البروفات وانا صغيره. وانت 5 سنين ما تمليش ما تزهقيش وانت قاعده خالص. كنت احب اقعد اتفرج عليه كده وهو شغال طول الوقت وبشوف بالنسبه لي عالم يعني. وانا طفله ده عالم. فانا هو بابا حببني في خشبه المسرح. لاني لما حاسه ان انا دي حاجه بتاعتي من وانا صغيره، يعني مش حاجه جديده عليا او انا بحبها، بحب خشبه المسرح نفسها. فكنت اروح اقعد معاه بقى واقعد اتفرج وهو بيخرج واقعد اشوف الممثلين. طبعا بقى الممثلين شايفين طفله اي كويسي حبيبتي. انا بقى كنت مش عايزه اتدلع، لا انا عايزه اتفرج عليكم وانتوا بتمثلوا. كنت احب قوي الموضوع ده. هو بقى لما كبرت شويه قال لي تمام بس خشي كليه الاول عاديه وبعدين نخش المعهد. فدخلت كليه عاديه وبعدين كنت باخد ورش بقى في الوقت ده وبعدين دخلت المعهد. طب يعني انت بتقولي ان هو مش هو اللي قال، يعني الموضوع كله رغبتك انت. يعني هو ما نصحكيش قال لك يا بنتي كملي يا بنتي ما تكمليش؟ لا هو نصحني. هو في الاول كان رافض. يعني بعيدا عن فكره ان انت تدرسي حاجه غير الفن ده يدل ان هو قلقان. هو قلقان طبعا. اصل بصي هو مهما كان جوه الحدوته هو في الاول في الاخر اب طبعا. واي حد في الوسط الفني اب وعنده بنته بتمثل او كده او داخله الوسط هيبقى عنده نفس الموضوع. فهو بيبقى قلق لانه حياه الممثل زي ما قلت لحضرتك من شويه صعبه جدا. صعبة طبعا. هي الناس من بره بتشوف حد على الكاميرا شكله حلو بيلبس حلو غني مش عارف ايه، هما بيشوفوا. بس الحقيقه ان حياه الممثل مش ستيبل خالص، مش متوازنه. فهو كان خايف عليا طبعا من الموضوع ده. بس لما لقاني مصممه قال لي خلاص. وهو بقى اللي شجعني. هو اللي اصلا اول حد قال لي اروح لاستاذ احمد كمال. لما كنت لسه هو اللي رشقه. ما انت ما تعرفيش. انا بالنسبه لي استاذ احمد كمال ده بالنسبه لي ملاكي الحارس يعني. هو راجل جميل. هو خدني وانا لسه ما اعرفش اي حاجه في موهبه بس ما اعرفش بقى مش عارفين نطلعها. يعني انا جايه لك وانا عندي حاجه بس ما اعرفش. فهو شجعني بابا طبعا على الموضوع ده. وهو كان بيقول لي دايما على المحطات السليمه اللي ادخل منها. يعني ورشه تكون محترمه، المعهد العالي للفنون المسرحيه. وطبعا دكتور اشرف زكي مش هنسى لما احتضني وقت المعهد بصراحه، وكان واقف جنبي كتير جدا وقت المعهد. هو اكيد عشان الانسان ينجح يبقى هو مجتهد بشكل كبير ويبقى كمان في ناس بتساعده كده خلال مشواره وينور على الموهبه وعلى الحته الحلوه اللي موجوده فيكم. بتمنى لكم التوفيق وعايزه اشوفكم كده يعني باذن الله، يعني نجوم زي كل النجوم اللي طالعين من عند طبعا استاذ خالد جلال. وهم دلوقتي ما شاء الله هم اللي دلوقتي موجودين على الساحه. يعني كل اللي كانوا عند خالد جلال هم اللي دلوقتي نجوم على الساحه. عقبالكم يا رب زيهم. الجواهرجي ربنا يخليك. نورتوني حقيقي. ميرسي جدا. يعني شكرا ليكي جدا جدا جدا. نورتوني وبالتوفيق دايما. كل مشاهدينا ارجو ان انتم تكونوا استمتعتم بحلقتنا النهارده. بكره باذن الله حلقه جديده. السلام عليكم.